معزوم على ليلة الناس فيها بتعيش اللحظة بلحظتها، ودي كانت قاعدة لوحديها والدمعة في عينها ما فرقتها. الناس ملهية ومش فاضية، ودي ساكتة ومجروحة وراضية، وكأن الحزن ده اسمتها. الضحكة بتعلى وتوجعها، ولا حدش حاسس بوجعها، ولا قولت لما قالتها. لو تسمحي كلمة أقولها لك، يا أرق ملاك في الكون مالك، وليه دمع عيونك وحرتها. بصت لي وصعبت على روحها، وكلامي بدون قصد جرحها، واتوجعت لما أنا حسيتها. البنت من دموع في عينيها، واللي أنا شدني حزنها ليها، وحلمت إن ألمح ضحكتها. جاوبتني ودمعتي في عينيا، أنا طيبة ومنفس وبهية، أنا مصر اللي ولادها خانتها. يعني لقيت كده معظم في شعراء كتير بيتهجموا كده على مصر في الكلام، وبيعتبروا دي نجومية، يعني ينط على حساب مصر، يعني بيشتم بس يعني. فكتبت لهم حاجة كده بقول لهم إيه؟ في إيه يا شاعر لمها؟ دي مصر يا حالتها. هو أنت لما تسبها تبقى أنت حبيتها؟ يا عم شعرك غمها وزود وجيعتها. لو كل عاشق هدها، مين يبني قصيدتها؟ لو كل شاعر هدها، مين يبني قصيدتها؟ وإن كان ولادها ضدها، مين يبني حيغتها؟ هو أنت جاي في فرحها وفي الجرح فايتها؟ عاوزها بس بحلوها ولاعن مرارتها؟ جربت مرة تحبها في عز دمعتها؟ جربت يوم تكتب لها فكرة تثبتها؟ داير بتشكي منها وهي في محنتها؟ جربت تبقى حضنها وتضم شكوتها؟ عمال بتنشر ملحها وتهين كرامتها. ليه بس غاوي تسمها بكلام يموتها؟ الناس تغطي في جرحها وانت اللي عرتها. هو انت فعلا ابنها ولا ابن ضرتها؟ معانا